السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار. مرحبا بكم الناس اللي يشاهدوا فينا. جيناكم بهذا الخبر، خبر تاع وزير الحصانة، وزير الشبيبة والرياضة، بعد ما جاز في قنوات تاع حبابة وين عطاوه les questions، عطاوه صوالح اللي يساعدوه، هو عطاوه صوالح اللي يساعدوه. اليوم فات عند عظومه، فات عند رضا عباس، عندك تاع مراد بوطاجين، فات عند ناس، عند رجراج اللي يعرفوا القوانين، هضروا معاه بالقوانين. وين دار فضائح في الهضرة. انسان حاب ما يعرفش قوانين، ما يعرف تسيير، ما يعرف والو. وين كنا كاع نقارعوا في تاع البلاد، فات تاع نيو هذيك الجزائر مع وين. اليوم في البلاد، في البار تيبي وقيله ولا، وهذا البلاد نعرفوها باللي كانت مع الحراك. لازم تديروها مكازعقه، لازم تديروها هذه. نطلب الناس في الفيسبوك وصوالح وكلش، لازم تنوضوا، لازم يديروا ذي الحصة، لازم نشوفوها. خاطر جات كما يقول لك ضغوطات فوقيه جات باش يحبسوا ما يوروهاش هذه الحصة. خاطر شناها وداير لها اشعار وغادي يفوت، غادي يفوت اللي توروها. خاطر على نتوما من نهار الاول وانتوما مع الحراك، نتوما الاولى اللي خرجتوا مع الحراك، نتوما لازم توروها. ما توسخوش رواحكم، ما تحرقوش رواحكم. فيها رضا عباس، فيها بوطاجين، فيها رجراج، فيها بزاف ناس اللي يعرفوا القوانين. بهدلوه، غسلوه غسيل الكرشه، بهدلوه. خاطر علاه فات راح فماك، راح القنوات تاع حبابة وين يعرفوه وكلش، عطاوه اسئلة سهلة طاف طاف. بصح اليوم تاع مع رضا عباس والجماعة ذبحوه، ما خلاوش فيه، دقدقوه، ما خلاوش فيه. حنا الحاجة اللي نقول لكم عليها لازم تفوتوها، لازم هذه القناة لازم تفوتوا، ولا غادي كل يوم ندير لكم 2 دقائق 3 دقائق تتفوتوها. لازم نشوفوها، نشوفوا هذا وزير الشبيبة والرياضة اللي قالنا زاتشي شرعي، وقالنا جيت بين نخدم، وقالنا نجي بين ننظم 2 coupes du monde. نشوفوا قالنا ننظموا 2 coupes du monde، نشوفوا هذه الخدمة تاعو تاع 2 coupes، نشوفوا القوانين تاعو والهضره اللي هدرها تاع اللي قال لهم ننظموا كلش. نشوفوا سبحان الله، وبالك عنده الحق. على ما بغيتوش توروها لنا، على هذه الحصة دسيتوها، على ما وريتوه سبحان الله. وهذا راه جزائري، وراه ministre واطار في الدولة، وانتم درتوه واختاريتوهم بمعايير. هذا انتم دروك الا جبتوا بيره في جابه غير هكا حطوا لكم، هذه حاجة واحدة اخرى. انتم اختاريتوا ناس، قلتوا بلي غادي نجيبوا ناس بيخدموا، اما لا يورينا شطارته قدام مع الرجالة، يورينا شطارته مع الرجالة. حنا شنو نطلبوا منكم من التالي كاع، من التالي قناة هذه لازم ديروا الحصة، لازم ديروها. خاطر على بالنا وعلى بالي باللي جاتكم من الفوق باللي ما تبثوهاش. لازم تكونوا عندكم حرية التعبير، لازم ديروا هذه الحصة كما كنتوا واقفين في الحراك ووقفتوا في الحراك عند ربي واحد ما يكذبش. بصح شتي انا لازم هذه الحصة ديروها، لازم تبثوها. علاه قطعتوها، علاه قطعتوها. اما لا نقول كلمة، غادي الفيسبوك غادي يزنزلكم، الفيسبوك غادي يزنزل الارض. كيما حقرتوا مقرا اليوم، حقرتوا مقرا قلعتوا لا نقطة، روحوا انتم شعل النار، شعل هذا زتشي يشعل النار ويشعل هذا زتشي هو اللي يشعل النار. حقره مقرا راكم حاقرينها، لازم تردوا لها النقطة تاعها، حقرتوها. والله ربي لا خلص فيكم. شو كيشعلوا النار، شو كيشعلوا النار.